قبل أن نبدأ الحلقة، تجدر الإشارة إلى أن الصهيونية لا تمثل اليهودية بأي شكل من الأشكال، وهي شبيهة بالحركات الإرهابية التي ينسبها الغرب للإسلام، والتي يعلم جل المسلمين أنها لا تمثل الإسلام مطلقاً. يهود مثلهم مثل سكان إسرائيل، إلا أنهم يكرهون الصهيونية ويقفون مع الفلسطينيين. يعتبرون الصهاينة أكبر أعداء الشعب اليهودي، ويرون أن دولة إسرائيل هي الأخطر على شعوب العالم. يقولون أنهم يعارضون الصهيونية لأنها تستخدم اليهودية للتغطية على مصالحها الباطلة. إنها أكبر منظمة يهودية معارضة لدولة إسرائيل. ناطوري كارتا. تعد حركة ناطوري كارتا من أولى الحركات المناهضة للصهيونية وأكثرها استمرارية، ويعود اسم هذه الحركة إلى اللغة الآرامية، والذي يعني حراس المدينة. تم تأسيس الحركة سنة 1938، أي قبل 10 سنوات من تأسيس دولة إسرائيل، وذلك لأن مؤسسيها هم في الأصل من سكان مدينة القدس، حيث قدموا إليها من ليتوانيا والمجر، وعاشوا بأمان وسلام بين المسلمين والمسيحيين خلال فترة حكم الدولة العثمانية لأرض فلسطين. يعتبر أعضاء ناطوري كارتا من اليهود الأرثوذكس المتشددين، ومنذ بدء موجات الهجرة الأولى لفلسطين أعلنوا وبشكل واضح وصريح رفضهم لقيام وطن قومي لليهود، وذلك لأنهم وحسب معتقدات اليهود يعتبرون إقامة دولة يهودية شيئا محرما عليهم، وذلك حتى ظهور المسيح. لم يكتفي أعضاء ناطوري كارتا برفض إقامة دولة إسرائيل، بل إن أغلبهم وبعد قيام دولة الاحتلال قاموا بمغادرة فلسطين، ورفضوا العيش تحت سلطة دولة يرون أنها محرمة، ومن بقي منهم تعرض للمضايقات والسجن وحتى النفي من قبل السلطات الإسرائيلية، كما أن عددا منهم أجبر على الهروب بسبب المضايقات الأمنية التي وصلت في أحيان كثيرة للاعتقال والتعذيب. الشعار شبه الرسمي لحركة ناطوري كارتا هو أن اليهودية لا تساوي الصهيونية، لذلك تؤكد الحركة دائما أن دعم الشخص اليهودي للصهيونية يجرده أساسا من يهوديته. أما بالنسبة للمعتقدات التي تؤمن بها الحركة، فهي أن استخدام القوة لاستعادة الأرض المقدسة قبل عودة المسيح مخالف لإرادة الله حسب التلمود البابلي، كما أنهم يقولون أن الله حرم على اليهود أن يثوروا على الدول غير اليهودية، وأنهم عليهم أن يبقوا مواطنين أوفياء لتلك الدول خلال فترة المنفى التي كتبها الله عليهم. أيضا هم لا يتعاملون مع الحكومة الإسرائيلية، ولا يمارسون سياستها العنصرية والاحتلالية ضد الفلسطينيين، بل ويحرمون الدخول إلى المسجد الأقصى ولا يقتربون من حائط البراق، وذلك وفقا لتعاليم التوراة التي تنص على حظر ذلك. والسبب هو أن القدس فتحت بالقوة لا بالاختيار الإلهي حسب معتقدهم، ويؤمنون بأن فعل ذلك يستوجب تلقي أشد أنواع العقاب. يدافع أعضاء الجماعة باستمرار عن حق الشعب الفلسطيني في أرضه، وذلك في كل المحافل الدولية والإقليمية التي يشاركون بها، بل ويعتذرون باستمرار للفلسطينيين والعرب بشكل عام عن الأفعال التي تمارسها دولة الاحتلال، ويصفون ما تقوم به بالأفعال الإجرامية والمنافية للشريعة اليهودية. وعلى الرغم من قلة حضور حركة ناطوري كارتا في الإعلام الغربي والعربي، إلا أن صوتها ظل حاضرا ومتفاعلا مع كل الأحداث المرتبطة بالقضية الفلسطينية والدفاع عن حق شعب فلسطين في تقرير مصيره ومواجهة الاحتلال الصهيوني، رغم أن نشاط ناطوري كارتا المعادي للصهيونية غالبا ما يتم تشويهه في الإعلام الغربي، حيث يربط بمعاداة السامية
أو بالتعاون مع الحركات المقاومة للاحتلال الإسرائيلي، والتي يتم وصفها في الإعلام الغربي بالمنظمات الإرهابية، رغم أن هذه المنظمة هي منظمة يهودية أصلاً. كما أن هذا النشاط لم يدعمه مناصرو القضية الفلسطينية بشكل كافي، لا مادياً ولا حتى معنوياً، الشيء الذي جعل تأثير جماعة ناتوري كارتا محدوداً جداً مقارنة بالجماعات والأفراد الداعمين للصهيونية ولأنشطتها المدمرة على أرض فلسطين. إذا أعجبتك الحلقة فلا تنسى الضغط على زر الإعجاب، وأيضا لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس حتى تتوصل بإشعارات الحلقات القادمة. كان معكم محمد من قناة مجال. دمتم بألف خير، والسلام عليكم.